السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، معي من عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة المظلل الأحمر. معنا هنا في دائرة، وموجود في هنا مركز الدائرة M، ونصف قطر الدائرة بيكون 1 سنتيمتر، وموجود عندك هنا وتر CB، وفي وتر آخر AC. فاتكون لي هنا زاوية CBM 30 درجة، وزاوية أخرى CAM بتكون 30 درجة. المطلوب إيجاد مساحة المنطقة المظللة هنا داخل الدائرة. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لك رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. بنوه إن هذا السؤال من المنيال. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا هنبتدي إن احنا ناخد الزاوية دي، هنرمز لها بالرمز ألفا هنا في الجزء الأحمر. طيب احنا عندنا مساحة المنطقة المظللة A هنا بتساوي ايه؟ بتساوي ألفا، اللي هي الزاوية المفروض ان احنا هنحسبها ونوجدها، على مساحة الدائرة. مركز الدائرة كاملا بتكون عبارة عن كام؟ الزوايا الكل حول مركز الدائرة بتكون 360 درجة. يبقى على 360 درجة مضروبة في مساحة الدايرة ككل بتكون كام؟ باي ار تربيع. طيب هنا الار معروفة بواحد من المعطيات، والباي طبعا معروفة. هنا عايزين نحسب ألفا الزاوية دي، فهنبتدي نصل سي ام قطعة مستقيمة هنا. فهنبتدي ان احنا نلاحظ ان طبعا ده نصف قطر، وايضا ده نصف ايه؟ قطر، والاتنين متساويين. فبالتالي هذا المثلث اللي هو سي ام بي ده هيكون مثلث ماله؟ متساوي الساقين، وبناء عليه ان زاويتين القاعدة بيكونوا متساويين. يعني اذا الزاوية هنا دي بتكون 30 درجة، يبقى الزاوية اللي فوق دي هتكون 30 درجة ايضا. وطبعا مجموع زوايا المثلث بتكون 180. يعني انت عندك 30 و30 60، نطرحهم من ال 180، يعني اذا الزاوية هنا هتكون كام؟ 120 درجة. يبقى دي 120 درجة. ونفس الشيء بالنسبة للمثلث الآخر، ده طبعا نصف قطر، وأيضا هنا ده نصف قطر، بيكونوا متساويين. يبقى زاويتين القاعدة بيكونوا متساويين، يعني إذا الزاوية دي 30 درجة أيضا، وبالتالي الزاوية دي هتكون 120 درجة. فأصبح هنا الزوايا حول مركز الدائرة معروف إن مجموعهم 360 درجة. أنت معاك 120 و120 يعني 240 ناقص ال 360، يعني إذا ألفا هي كمان بتكون بكام؟ ب 120 درجة. يبقى بالتالي حصلت على ألفا بتساوي 120 درجة. وانت كان عندك ان مساحة المظلل الأحمر بتساوي هنا ألفا على 360 درجة مضروبة في باي ار تربيع، اللي هي مساحة الدائرة. طبعا هنا ألفا هنضع مكانها 120، وطبعا الار تربيع مكانها هيكون كام؟ واحد، لان والواحد طبعا يتضرب في باي بنفس القيمة باي. فبالتالي انت لما تيجي تختصر هنا ال 120 هنا في يكون الناتج هنا واحد، وهنا على 120 يكون الناتج كام؟ 3. يعني اذا مساحة الجزء المظلل باللون الأحمر بيساوي باي على 3، يعني بيساوي 1.5 سنتيمتر مربع، وهذا هو المطلوب إيجاده. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.